السلام عليكم، مرحبا بكم معايا مره اخرى. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي نفعتني شخصيا، نفعتني بزاف مع البرد ومع الكحه. هنا غادي نحتاج فيها واحد الحامضه كبيره، الا ما كانتش كبيره تاخذوا جوج صغار. نحتاج المندرين، ناخذ من جوج حبات يعني يكونوا متوسطين هكا، ونغسلوهم مزيان بالوراق ديالهم، الوراق ديال الحامض والوراق ديال المندرين، معاهم واحد 5 المعالق ديال العسل الحر. نشد المندرينات ديالي مع الحامضه، نقطعهم طريفات ونحطهم في واحد الكاسرونه مع الوراق ديالهم. نزيد عليهم تقريبا واحد 5 المعالق حتى 6 يعني على حسب الحلاوه ديال العسل الحر. الا ما عندكمش يمكن لكم تعوضوه بسكر سنيده، ولكن العسل كيبقى افضل. وغادي نكون طيبت واحد الكاس ديال الماء، كاس الماء كبير يعني القدر اللي غادي يغطي ليا داك المندرين وداك الحامض. غادي نكب عليه الماء الطايب الغليان اللي غلا بزاف يعني مزيان، وغادي نغطي ديك الكاسرونه ونخليها من الصباح حتى العشيه. يعني انا غنشربو بالليل، غادي نصاوبو من الصباح ونخليه. دابا الكاسرونه ديالي بقات من الصباح حتى الليل. دابا الليل انا بغيت نشرب يعني منه كاس، غادي نشدها وغادي نسخنها، غادي نحطها فوق العافيه، غادي نخليها حتى يعني تسخن، ما غاديش تغلى، ماشي لدرجه الغليان ولكن تسخن باش هذاك الشراب انني غادي نشربوه هو سخون. من بعد مني كتسخن ليا ديك الكاسرونه ديالي، كنجيب واحد الفرشيطه اولا شي حاجه باش نمعس داك البرتقال ونمعس داك الحامض، باش يعني اي حاجه ما طلقاتش تعاود تطلق ليا. كما كتشوفوا راه الماء راه ولا خاتر يعني، ولا بحال السيرو، يعني اغلبيه المكونات راه تلقوا في الماء. وغادي نزيد نمعس ديك يعني ديك القشره وداك كاع داكشي اللي كاين في الليمون والحامض حتى كيطلق مزيان. انا هاد الوصفه جربتها يعني 3 المرات او لا 4 يعني من السنه اللي فاتت، ودرتها هاد السنه والحمد لله جابت معايا نتيجه. كنشكر السيده اللي وراتها ليا من هذا المنبر، الله يرحم ليها الوالدين. يعني ملي كيشربها الواحد كيحس براسو كيعرق. الكحبه كتكون مجهده كتنقص، مع المداومه كتمشي الكحبه. كترطب الحلاقم كيرطبوا، يعني نتيجه زوينه. زيادة على هذا أن المكونات كلها طبيعية، يعني واخا نشربوا منها وقت يعني كل النهار ما غاديش تضرنا، بالعكس إلى منفعتنا ما غاديش تضرنا. خصوصا إلى درنا العسل الحر ماشي السكر. يعني خصوصا مع هذا البرد. فيتامين سي هو اللي خصنا، يعني الزكام او الكحبه ما عندهاش شي دواء اللي غادي يقطعها نهائيا، ولكن كيخصنا بحال هذا الشيء هذا العسل الحر وفيتامين سي كيتغل، يعني كنتغلبوا على المضاعفات ديال هذا البرد هذا. وصافي كنصفي هكا واحد الكاس في هذا القدر هذا وكنشربو حتى كنبغي نعس. ان شاء الله اللي غيجرب هذا المشروب هذا غادي يشوف النتيجه من اول استعمال، غادي يقدر ينعس، لان الكحبه ما كتخليناش نعسو. فهذا كيسخن كنحسوا بالعرق هكا وسخونيه، ومع ديك السخونيه كتقل ديك الكحبه وكنحسوا بالراحه وكنقدروا نعسوا. هذه هي الوصفه ديال اليوم، كنتمنى الشفاء لكل مريض يا ربي، وكنشكركم بزاف على متابعه هذا الفيديو. الى اللقاء مع فيديو اخر ان شاء الله.